والله يا اخي ما شاء الله، ايش فيكم متجمعين يا الربع؟ متحمسين لك. ها؟ نودع ونطمع عليك. تدري انا ترى اسبوع بس. 10 ايام. سهل ابو سعد. 10 ايام نفس اسبوع. خيانه شفت. تركي. ها شايف؟ ما راح ولا قال لنا. ساكن. ما اقول لكم ليه؟ فجأة. تدري ليه؟ عشان موظفين. موظفين. تدري انك محبوب. والله. تبي تنبسط راح مع راس المال بالحال. يلا رح. قول راح تعيدها مرة مرتين 3 مرات. راح تدمن تدري. طيب ايش انت؟ ترى بسطه. من كثر يا الله خدمات قبل ما نروح قاعدين يدلعونا، جابوا لنا وجبة وجابوا لنا التقييم نفسه. تقييم تكفى له انت. مبروك الفوز. تفك. اسمع همتك يا الخوي، شوف هذا ترى مو مقعدة ما هو مقعدة. أنا هذا مقعدي، وكانت فيه هنا واحدة وقال لها لو سمحتي والله طلعت فنان إنجليزي. طيب الآن ايش خطتنا؟ اللي بيجي هنا تقول له لو سمحت يجي هنا عشان نصير في مكان واحد. أوكي جود نايت جوي. اتمنى اني زيك نايم الحين. الطيارة يا عالم اللي فيها كلهم قاعدين يشخرون. ما في لناك صاحب. قاعدين نبدل كراسي. نجحت الخطة. خليتها تجلس مكاني، استأذنت منها. الحين عشان تصير جنب بعض مغيرين 3 مرات. اسمع تكفى. انا ابي اجي هنا والله وانت ما اتحرك. لا والله تكفى. لا والله لاني احب اليمين والله. ما اعرف احس اني You get free and great. والله ما ادري ايش تقول. You want change؟ خلاص ببدل معك. شوي الاقيك مكان الطيار. لا الله يقطع يا البزر. يلا تفضل. اخر تغيير. اسلم. اخر تغيير. إيه. لك يضحك علينا الله يفشل. والله ما يبغى اسمع. لاني اعرف انا اقعد يمين. ها نص ساعة سوالف بعدين نوم. اي ما عليك. اسمع اكلهم والله لذيذ. كنا 3 مرات الحين. قبل الطيارة. هذه وجبة غير. يلا براسك. يا بسام. الحمد لله الله على السلامة. والله اجتكم نومة بالطيارة. قلت لك بسولف انا معك صح؟ اسمع في تاريخي كله ما عمري شفت مطار لندن فاضي كذا يا جماعة. لندن ترد الروح. فاضي لندن ترد الروح. والله أول مرة أشوف مطار هيثرو كذا بهذه الفضاوة. يعني ترى هذه بشارة خير يعني. الله يخير. المهم ايش كنت بقول؟ والحلو الآن حنا وصلنا الساعة 1:30. يعني يبدا الجدول. يعني تونا بداية اليوم ونايمين بالطيارة. جو. يا هلا وبدر يا حبيبي انت. الله يحفظك ويخليك يا حبيبي. ويا مرحبا ونورت لنا. والله منورة فيك يا حبيبي انت. متعب عبد الله الملحم. ايه ونعم. وكالة بطاقة الصعود. ايوه عبد الله طبعا دائما وابدا. عبد الله هو اللي ضبطني في سفرياتي كلها. ما شاء الله وش هالاستقبالات الجميلة. يا سلام. قهوة وشاي ورد. انا احب الورد عشانك ترى. الله يطول عمرك. عشانك. ويعز شانك. ايه. ويرفع مقدارك. خلنا نركز على حالنا. ابو متعب شكرا لك يا حبيبي انت. بديت صور. كيف سائح اشوف لف كامل. طيب السؤال المهم، حنا في اي شارع الان هنا شارع المحلات. لا اي والله ما ندري وين حنا فيه، بس
والله الجو وش يجنن. قال خلك سيد. خلك سيدة لا يقول يمين ولا يسار. اسمع كلامه. ادري عاد بقول لك شيء. قول. شيئين ثلاثة أربعة جوك. اسمع الشورت يطلع صوت. ايش؟ تسمع؟ وترتني. جوي ذكرني وحنا رد. احب الارواب هذه. في حقت مسوار. لا يا اخي ايش عرفك؟ اسمع تدري كل ما اجي لندن جبهتي تكبر. ليه؟ ما ادري أجل وين بتوصل؟ والله. الزبده يا جماعه الجو. سمعت اللي يقولك لندن ترد الروح من بعد ما ادري ايش اسمه. ترى أنا جاي عشان أصور على الأغنية دي للحين ما صورت عليها. يلا ابو فهد قال لنا شوفوا جايين من وين؟ من هناك نمشي. قال ظلك شابص لا تروح لا يمين ولا يسار. ما وصلنا وين؟ إجباري يمينك. يعني غلط. يمين يسار مشى له أول يوم. هناك إيه. خاف منطقة ثانية. لا ودي. ما عليك. اوكي قلبي دليلي. اوكي. ألذ قهوة باردة تشربها في حياتك كاربو. صدق الحين مش وعندهم أصابع شو اسمه؟ وش هذا؟ نسيتها. عندهم أصابع وش وكمل. شوكلت حلوة. وتجنن. أعرف شكلها بس ما أعرف اسمها. هذه هي. لا تاخذ هذه الدارك. لا أيوة هذه. وآيس أمريكانو يا مدير. بشر قطع ابليس. ايه خلصت انت يا حبيبنا؟ لا بس اسمع. كيف امانه؟ والله حلو بس خلها 6. ايش بتخليها 6؟ أزين. وهذا عيبها. لا ميز تقريب منه. تغدى عندهم بكره 25 يورو. شوفوا عوره قلبه. هذا عاد شغلتك ها؟ شوف الحلق. شوف الخاتم. شوف الخاتم. طبعا هذا اساس الالماس يا جماعه. باذن الله 40 50 سنه ان شاء الله. ليش لا؟ ان شاء الله تصير افضل بعد. شوف السلكيره اللي بالنص. لا اله الا الله. طبعا من طقوس لندن انك تجي مطعم المسقوف. اوكي ماكلين رز وشبعانين رز وكذا لكن ايش فيك؟ تعبان لاني جوعان. طيب اسمع عطنا كثر اكله. لا يعني لا تكثر. 4 أطباق 5. اي 4 5 اوكي. شوف ركز لي على عليهم باميه وعليهم مشبوس وعليهم خبيان. وش ذي الحركة؟ يعني لذيذ. وصل. شوفوا هالحيمات. اموت في الرز الابيض حقهم واعشق الباميه حقتهم والربيان. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. طبعا يبي لها يد هذه يا جماعه. شكرا. صدق الطاقة اللو عندنا عشان الأكل. ايه نعطيها بعدين نفر لندن. شوف المنظر. شوف اللحم كيف. بدون أي معاناة كذا.